السلام عليكم ورحمة الله، يا رب تكونوا دايما في أحسن حال. موضوع النهاردة هيكون بسيط جدا، وهو كيفية إضافة الهاشتاج اللي باللون الأزرق ده الصغير اللي فوق عنوان الفيديو في قناتنا على اليوتيوب. هنروح على الدائرة اللي فيها الصورة بتاعة القناة، سواء كانت في اليمين أو الشمال على حسب اللغة، ونضغط عليها وبعدين نتك على كرييتور ستوديو أو استوديو منشئ المحتوى. وبعد كده من القائمة الجانبية دي هنروح لشانل أو قناة، وبعد كده أبلود ديفولتس أو إعدادات التحميل الافتراضية، وبعد كده هنروح للديسكريبشن أو الوصف ونفتحه نكبره كده. ممكن بقى نكتب الهاشتاج فوق هنا في النص، أنا عن نفسي كتبتهم تحت خالص أهم. وعشان نكتب الهاشتاج فهندوس على حرف الشيفت زائد 3 من الكيبورد عشان يطلع لنا علامة الهاشتاج، ونكتبه بقى سواء كان عربي أو إنجليزي. لو من كلمة واحدة هنكتبه عادي، لو من كلمتين زي ما أنا كاتب أحمد جمال كده ممكن نكتبه حرف الأول من الكلمة كابيتال ونلزقهم في بعض، أو لو عايزين نحط فاصل ما بينهم فيبقى علامة الأندرسكور دي، فهندوس على الشيفت والزرار اللي جنب البلاس ده زي ما ظهر قدامكم في الصورة. نكتبهم بقى تحت بعض أو جنب بعض زي ما أنا عاملهم كده، مش فارقة، هو كده هياخدهم ويرصهم جنب بعض فوق عنوان الفيديو. واحنا حطيناهم هنا عشان كل اي فيديو نرفعه يبدا ان هما افتراضيا يبقوا موجودين فيه، عشان ايه مفضلش انا كل فيديو افضل احطه. بعد ما نخلص كتابتهم هنا نبدا نطلع على فوق هنا وندوس على سيف او حفظ، هيبدا ان هما كده اتحفظ، واي فيديو هنرفعه جديد هيبدا ان هما تلقائيا يتحطوا فيه. وده بالنسبة لكل الفيديوهات اللي هنرفعها جديد. اما الفيديوهات القديمة فنبدأ ان احنا نروح نعدل فيها واحدة واحدة. فطبعا لو القناة فيها عدد فيديوهات كبير مثلا 300-400 فيديو فده هيبقى متعب جدا، ممكن نعملهم على اول مثلا اخر 20 او 40 فيديو نزلناهم. انما لو عدد الفيديوهات اللي في القناة قليل ممكن نعملهم عليهم كلهم. فهنبدأ نروح على فيديو مانجر او مدير الفيديوهات، وبعد كده عندنا الفيديوهات اهي ندوس على اديت او تعديل، ونبدأ نخش في الديسكريبشن بتاعه ونكتب نفس الهاشتاج اللي احنا كتبناه عشان يبدأ يظهر معانا فوق الفيديو بالمنظر ده كده. وانا اعتقد ان الهدف يعني من اضافة الهاشتاج ده على قنوات اليوتيوب انهم بيسهلوا على المشاهد، بحيث ان هو لو شاف فيديو وعجبه من الشخص اللي بيشرحه ده وعايز يشوف فيديوهات تانية ليه في نفس الموضوع ده، المفروض ان انا كصاحب الفيديو بكون كاتب الهاشتاج وكل الفيديوهات اللي ليها علاقة بنفس الموضوع ده. يعني مثلا لو الهارد ديسك بكون كاتب هاشتاج هارد ديسك، ولما تدوس على الهاشتاج ده الهارد ديسك ده تظهر لك كل الفيديوهات بتاعت الهارد ديسك، بدل ما الشخص اللي جاي يسمع المعلومة يبدأ ان هو يخش في القناة ويدور فيديوهات او يدور في البلاي ليست. يعني ان هم ايه بيخلوا العملية اسرع، يعني عشان هم بيحسوا ان الناس ايه بتكسل كده. او ممكن الهدف تاني ان هم بيقولوا لبقية مواقع التواصل الاجتماعي انتوا مش احسن مننا ومنشئي المحتوى بتوعنا يقدروا يضيفوا الهاشتاج. الموضوع بسيط جدا، وده كان موضوعنا النهاردة. يا رب يكون عجبكم الفيديو، واخيرا متنسوش دعمي بعمل سبسكرايب وتفعيل زر الجرس للوصول بكل الموضوعات الجديدة، واشوفكم في دروس جديدة ان شاء الله.